السلام عليكم اخوان اخوات، كلشي لاباس، كلشي مزيان، كلشي بخير، نتمنى كلشي يكون بخير. في الفيديو ديال اليوم بغيت نهضر لكم على واحد الموضوع، اقسم لكم بالله العلي العظيم الى سبب هذا الغلاء اللي كنعيشوا في هادشي ديال السياحة. كتسمع هاد البراتش 3000 درهم، كتسمع قهاوي بشي ثمن خيالي، les restos ثمن خيالي، كلشي ولا غالي. السبب الاول هو هاد الحياحه ديال مواقع التواصل الاجتماعي، هذوك ديال انها ليست المالديف، ولكن بمباركتكم نتوما اللي كتباركوا لهم في هذاك الشيء وتيعجبكم الحال وكتمشيو تحطوا فلوسكم، عاد كتجيو تشكاو. حيت صافي غنقول لك واحد القضية، ملي تسمع انها ليست المالديف ولا تسمع شي حاجة كثر عليها الاشارة بزاف، عرفها راه لا علاقة، خصهم كيبانوا فيها هذوك، عرفها راه غادي يديو لك رزقك، ما غتشوف والو. نجي هاد القضية ردوا معاها البال، ملي تسمع انها ليست المالديف ولا انها ليس، عارفه راه شي خربه بغا يدقوها لك 3000 درهم. وهذا هو اكبر مشكل كنعيشوه، حيت بنادم كيبقى يتابع داك الشيء وباغي يدير بحالهم. وخصوصا سمحوا لي النساء، نتوما اغلبية ماشي كلشي، ولكن كاينه واحد الفئة كبيرة ديال النساء اللي قالوا لها كديرها صافي، كيقولوا لك دير هذه كديرها، كتشوفي وحده دارتها كديري بحالها، وانت ضاربه في دوك الفلوس التماره وكتعطيها لهم فابور. راه حنا ملي كنهضروا لك كنقول لك حاجة غالية، راه ماشي غالية يعني، راه لا ما كتستاهلش القيمة ديالها. هذيك القيمة اللي انت هذيك 5000 درهم اللي غتحط، هذاك الشيء اللي حطيتيه ما كيستاهل حتى حاجة. راه كاين بنادم كيشري بلاكه ديال الذهب دايرة مليار، ولكن راه هذه كتستاهل القيمة ديالها. راه ملي غتمشي لواحد l'hôtel زوين ونقيو ثمنه مناسب، غنقول لك راه انا هاد لما قلت انا كيبدا يقول لك تشجيع السياحة الداخلية هذوك انها ليست المالديف، هما راه ما كيشجعوا لا السياحة الداخلية لا والو، كيشجعوها جيوبهم وعاطينو الفابور. هادشي اللي كاين، ما كيشجعوش، كيبدا يقول لك حنا بغينا. وكنتو كانت نيت حقا الانسان كيبغي بلادو وبغى يشجع السياحة، راه غيضرو خاطرو ملي غيشوف ديك الاثمنه اللي عندنا مقارنة مع الاثمنه اللي كاينين عند الناس اخرين اللي كيخرجوا كيشوف. حنا راه كيبقى فينا الحال حيت كنبغيو بلادنا، راه ما يكونوش يبغيوها بحالنا. راه البلاد ما غتزيدش قدام هادشي بالعاطفه، تزيد لقدام بالقاصح بالهضره المعقولة. الناس هربانين علينا، هربوا علينا فاش ما بغيتي. الدول ما تقارنيش انا مع شي دولة ميته، قارني مع الدول اللي خصني نكون انا بحالهم. حنا عندنا واحد القضية، الناس كاملين عندهم العرض والطلب، ولكن حنا لا، حنا حتى يعرفوا بنادم غاي يقول لك لا انا خصني نمشي congé، وهادشي كتعطيهم زبالة الفلوس برتوش غامل. فمثلا دابا غنقولوا غير مثال، دابا دخلنا لكم بوجه الله دار في سيدي رحال ب 2000 درهم، تكري دار في سيدي رحال ب 2000 درهم. واش سيدي رحال هو اسبانيا؟ راه غتكري دار في اسبانيا، راه ماشي سيدي رحال. انا راه سيدي رحال راه عندنا الدار فيه، ما كنمشيش ليها، كنمشيو لها مالي الدار قليل كنمشي. اش كاين في هاد سيدي رحال؟ فوق تفوت سيدي رحال، تفوت تم غادي طالع تما كان ما بغا حتى حد. ولا دابا كتسمع 2000 درهم، واحد الوقيته غنعقلها شي 10 سنين هادي ولا كاملاش، بنادم كيكري دار في دوك les résidences اللي كاينين تما privées piscine وداك الشيء 500 درهم 600 درهم، حتى وليتي كتسمع 2000 درهم. علاش؟ نتوما اللي غليتم، حتى القضية ولات عندنا كتبقاو تابعين الحاجة بحال la mode. حنا سبب الغلاء. انا داك القنت والله ما كنمشي ليه قليل، حيت ما كاين والو. اش كاين؟ كتخرج كتلقى غير الفيافي، قهوة زوينة ما كايناش. ها انت خرجتي من ال résidence فيها piscine، اشنو غدير؟ واش الا مشيت لماليزيا غنمشي غندخل لسانواي لاغون ندوز فيها النهار كامل ب 25 اورو، عرفتي سانواي لاغون تقلب عليها كي دايرة. ولا غنمشي لنوسا بينيدا في بالي ندير 40000 activités على البحر ما تطلعش عليا ب 50000 فرانك، ولا تقول لي انها ليست المالديف. والمالديف راه ما فيش دوك الاثمنه، كيبقى يقارنوا مع بنادم عنده خربه وكيتصحابوا كيقارنوا مع private island في المالديف. هذوك راه private island كيديروا 5000 درهم 6000 درهم مليون 2 مليون، ولكن راه في المالديف كاينين local island فيهم des hôtels 4 étoiles على البحر ونقيين و open buffet في الفطور و les activités ب2 ريال، كتلقى لوطيل ب 800000 درهم. وكاين في مافوشي وفي les îles locales بحال قولي اوتيل واعر على البحر ب 400 درهم. والله الا كاينين. هذه راه المالديف اللي كتبدا تقول انها ليست المالديف، فيها اثمنه مناسبة. راه هاد القضية اللي ولات مثلا كما قلت نعطيكم مثال بداك سيدي رحال ما فيه والو، ديك فوق سيدي رحال فوق الطريق ما مقاداش. كاين شكون اللي كيمشي تما تقول لي لا الناس لاباس عليهم، والله الا كيمشيو تما راه واحد الفئة كيبقى يطل العام كامل كيتقاتل باش يجمع هذيك 20000 ويعطيها لهم باردة، كتعطيها لهم باردة. ما تقولي لي لاباس عليهم، لاباس عليهم راه عنده دار هنا مسدودة ودار هنا مسدودة وطالع عليه البحر في راسو. حتى نهار كيبغي كيمشي شي اوتيل ما كاينش، هربان في شي دولة ولا في شي بلاصة، المهم راه كيمشي لبلايصهم معروفين هذوك، ما غيمشيش لك هو تما. هكا كيقول لك راه دار داكشي لاباس عليهم، انت راه لاباس عليهم ما كيمشيش تم. راه انت كتغني غير السمسار مول الدار كتغنيه، وما غالبا كتلقى السمسار ماشي حتى مول الدار. مول الدار محال واش عارف حتى باش كتكره. بحال هذاك اللي كيقول لك 1600 اورو سيمانه حتى غازوت. واحد القضية راه والله الا اللي خطيرة في الامر، انه ولاو اجانب شارين ديور هنا وكيبزنزوا في المغاربة وكيشدهم اورو، كيقول لك برد عليك تخلصوا بالاورو ويديه تما. واش من تشجيع كيدير لبلادو؟ اش من تشجيع هذا؟ هذا زعما هو تشجيع السياحة هو هذا. حنا اول واحد نهار يكونوا اثمنه معقولين، اول واحد غيشجع السياحة المغربية هو انا، وغنخلص رزقي. انا ما تسناش شي اوطيل يعطيني 2 دراهم ولا ديالو ولا 2 ريال نمشي ياكل، غنمشي وغنخلص رزقي ولا كانت مزيانه، وغنجي وغندير فيديو نقول لهم ها انتم انا شديت هاد لوطيل ب 500 درهم واعر، 600 درهم ولا، المهم الثمن يكون عنده الثمن مقابل rapport qualité prix يكون مزيان. اما مهما ما كاينش راه ما غنبقاو نقولوا الهضرة اللي غنقولوا هي اللي كاينه. اي المهم الا وعاو 10 ولا 20 ولا 30 راه بشوية بشويه، لان نهار غتوعاو وما غيبقاش بنادم يقول لا اخو انا ما غاديش، غالية خليها، راه بز منه غيطيح الثمن. ولكن نتوما محملين باقيين كديروا الزحام عليهم. واش عباد الله، دابا هاد الايامات العيد les appartements واصلين 1500 1600 درهم في دوك les résidences تاع البحر، دوك صالانه حدا السيد رحال، وما كاينش كاين والو تم، والله ما كاين شي حاجة تم. تقول لي انا كنمشي للعروبيه عندنا تما قريبه تما وما مشيش للدار اللي عندنا في البحر تما، بعدا العروبية الخضوره وتما ما كاين والو، كتخرج حتى قهوة مزيانه ما كايناش. مازال دار بوعزه نقولوا شوية كاين المول وشوية المولات وشوية هذا وشوية دي، ما والو. و appartement كتكرا ب 2000 درهم، 1500، 1600، 1700، وبنادم ولا داير الكرون، ها كيسمعها كيشير شي دابا ولاو كيشيروا، تهضر معاه يقول لك 1800، 1900، فراش فيها لا علاقه. وزيد ماشي غا سيدي رحال، سيدي رحال وتغازوت والشمال وكاع المناطق في المغرب ولا فيهم هذا الشيء ديال شير عنده خربه كيطلب فيها شي ثمن خيالي تقول ما عرفت شنو فيها. هادشي اللي بغيت نقول لكم، راه حنا هما اللي نقدروا نبدلوا هادشي. الا ما بقيتوش تمشيو راه غيطيح الثمن. الا مشيتي خلصتي رزقك قبل ما تجي تشكى، قبل ما تجي تبقى تبكي، تعطيتيهم الفلوس عاد تجي تبكي. الا ما مشيتيش وريحتي الارض راه الثمن غيطيح بزاف منو، ديك الساعة يخليها تبقى تصدى لي والله تيكريها. راه هادشي اللي ما بغيتش تفهموا. وحاجه اللي بقاو يطاروا عليها دوك صحاب انها ليست المالديف، دوك الحياحه، دوك بياعين العجل، عطيوها اتساع ما تمشيوش ليها. هادشي بغيت نقول لكم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.